ديري بتاعك. اولا راهي رايحة. صح كتبيلي تشوفي البنات غير salut، راني عاود وليت. الا راه يبان ال live قولوا راه يبان. غير salut البنات، سلاموا معايا راني عاود وليت. لا خرجي كاع وعاودي كتبي لي. صح هذه la page معليش تطلع. والله ما راه يطلع لي كاع قسما بالله. connexion اسمها. عطيني تاعك، عطيني تشوفي. بس لا خرجت حبسته وعاود ردي الزاوج اللي درته وراحت بشرى. شحال يلا البنات عاودوا تلايموا معليش. سلام ملاك راه يبان وراكي منورة حنونه. شكرا حبيبتي والله ما كنت نشوف. صح انا ديري لي غير regarde ما راهش يبان عند les commentaires، ماهمش يطلعوا حدايا باش نشوف. يلا البنات عاودوا تلايموا الله يخليكم. ما كانش كان عندي مانيش عارفه لا صار لي problème في التليفون، ما راهمش les commentaires يطلعوا، راهم يخرجوا لي بصح مانيش نقرا عندي les commentaires. سلام ملاك راهي راكي منورة حنونه. البنات شوفوا لي هذا الموديل باش نروح نعاود نبدل. normalement راكم شفتوه. ها ما راهش يبان غير regarde يخرج لي، مانيش عارفه علاش. je pense pas البنات راكم تسمعوا normalement راه كلشي c'est bon. الا راه عندي انايا غير هذا المشكل معليش، راني نشوف من التليفون تاع فطام les commentaires ونقرا. غادي نلبس لكم la deux troisième couleur في هذا الموديل ونرجع البنات. يبانو هكا البنات. شوفوا لي la troisième couleur في الموديل اللي لبسته لكم في l'orange. même عندك راه حابس فاطمة. صح معليش ولا علينا. سلام حبيبه، كي راكي منورة. سلام ملاك راه يبان وراكي منورة. صح تما حبست. شوفي عاود هود live البنات الله يخليكم، بارطاجوا لي ال live le maximum على اوسع نطاق. شوفوا ال bleu تاعها. شوفوا la troisième couleur في ال bleu، حاجة شابه، couleur باهيه صيفية. راهي بان قولي للمتابعين كامل يسمعوا محلين يجي بالضبط. قولي للمتابعين كلهم يصلوا على النبي. رضوان شكرا. المحل وين جاي بالضبط؟ وهران دار البيضاء، وخدمه التوصيل متوفرة ل 58 ولاية. فهذا الاول، هذا الاول راه يوصل retard، مانيش عارفه من ال connexion ولا من مانيش عارفه علاش. ما عنديش كي ندير لكم لا غالب البنات، لا راكم. هذا الاول كوبيته، عاودي تدخلي في مانيش عارفه راه ما راش يطلع لي les commentaires. اصلا ما طلعتش عندي notification بلي كي دايرة live. signal عمري. لا ماشي هذا. مانيش عارفه علاه ما راهمش يطلعوا لي. البنات الله يخليكم les commentaires، impossible انهم يكومونتيو ليش، راني غير regarde. نشوفو هذا راني ضربك النيشان، راكي نيشان جيبي تشوفي. قالت لك يليق les j'aime باه يطلعوا les commentaires. البنات ديروا ال j'aime. سوما شحال الاسعار في الخاص حبيبتي؟ ترى يحبس عندك، مانيش عارفه ال connexion قيله. شوفي كي راكي اسماء؟ راني غاية الحمد لله. البنات صحة ولا علينا. شوفوا لي هذا الموديل البنات، اللي بغات الموديل دير capture وتواصل معايا في الخاص، فايبر، واتساب، ميسنجر، صفحة. شوفوا لي la troisième couleur في الموديل هذا تاع la robe، حاجة شابه البنات كيما راكم تشوفوا. البنات مانيش نقرا التعليقات، الغالب اعتذر، ما راهمش طلعوا لي التعليقات، راهم يبانوا لي غير regarde برك. هذا ما كان. البنات اللي تعجبها موديل دير capture عليه وتبعته لي في الخاص، فايبر، واتساب، ميسنجر، صفحة البنات. d'accord عميراتي؟ غادي نلبس لكم موديل اخر ونرجع. البنات شوفوا لي هذا الموديل شباب بزاف. شوفوا لي الموديل هذا ici البنات. هذه جاية robe style chemise، قادرة ديري معاها اللي تكون متحجبه، دير معاها un collant خفيف، تلتبس مع basket. دا وين جا الموديل هذا؟ les soldes درت لكم des robes solde، غدوه بالك ان شاء الله نوري لكم كاع اللي راهم solde. دارت لكم داك النهار بشرى، انا ما كنتش معاها في ال live. سلام سلام مريم. هنا راه يطلع لي بصح هنا مانيش عارفه اللي راه مقابلني، pourtant راني دايرة تليفون شباب. البنات شوفوا لي هذا الموديل شباب بزاف، كان فيه l'orange كمل، كانت فيه orange بال vert si فاطمة. لا انا جبتها وانا لبستها تما، هاني كي نحكي على حاجة غير ما تقولي ليش لا. دارت لكم داك النهار بشرى، انا ما كنتش معاها في ال live. سلام. شوفوا الموديل البنات هذا اللي تعجبها موديل. مانيش عارفه لكم اليوم كيما رانيش نقرا les commentaires، مانيش على بعضي كيما يقول لك المصري. غادي نلبس لكم موديل اخر او نرجع البنات. شوفوا هذه كيفاش جاية شابه بزاف، هذه style chemise البنات، robe chemise. غادي نلبس لكم موديل اخر ونرجع. البنات شوفوا لي هذه الغوب شابه. صح. اوه، هذوك هذا تاع الاخرى، شحال عندها تاع الاخرى؟ كي اسمها هذه؟ شكون هذه؟ صح. البنات، شوفوا لي هذا الموديل. هذا الموديل فيه هذه la ceinture. البنات، تبغوا تخلوها هكا، تبغوا تزيدوا معاها هذه la ceinture، كما راكم تشوفوا فيها la ceinture. البنات، غوب شابه fleurie صيفيه، كما راكم تعرفوا دروك الواحد راه يلبس غير غوب خفيفة او يخرج. البنات، عطاتوني وحده كبيرة هذه، على بالكم. شوفوا البنات، جايين standard. شوفوا البنات. شوفي كل حاجة غادي نعرف منها، والله ما نديروها وحدها. شوفوا البنات، كما راكم تشوفوا راهي بشرى. واحد والله. فاطمه، روحي تشوفي كابتيني غاية. صح، دوك نشوف، دوك نطلع لك الحساب ونعاود. ديري في شنو؟ ديري هادي. ديري لي هذا تاع كيما قلت لك، واش ندير لك هكا؟ شوفيها. صحاباتي كنصور. هي زيدي، صحيح، وانا ما صورتينيش هكا. قاعد تشوفي. ايه، فلافون يصور غاية خلايا. يا حواجه، راكي تهضري يا حواجه. تليفونك يصور غاية ما قدي. حواجه، بسم الله، في الظهر يقلبك. هاي. شوف عندك خرج غاية. ايه صاي، شديها لي هذه. غادي نلبس لكم موديل اخر ونرجع للبنات. صوريني تشوفي. البنات، شوفوا لي هذا الموديل، موديل الشباب، موديل رائع. البنات، شوفوا تاع العوينات اللي راه داير ضجه في السوق. صوريني بقلوب ها، كي هضرتي هضره كملي طبقي. يا درا يا درا، زيدي واحدة اخرى. عجبتك يا درا. هودي شوية باش نبان. قولي لي نطلع هكا باش تبان هكا. شوفي. ان شاء الله لنهار اليوم les modèles تاع نهار اليوم يكونوا عجبوكم. البنات، فيها هذه، فيها 3 couleurs. البنات، فيها ال rose، فيها هذه ال blanc، وفيها le vert، وفيها ال noir. ياك فيها ال noir ثاني؟ واه. فيها 4 couleurs. صح، راه تما ال noir. لا، هذيك تاع البارح دخلي. شفتها غير البارح ال noir. دخلي poche تاعك. البنات، شوفوا لي ال noir، وين راها ال noir؟ علاش شحال جاتها؟ شحال جاتها هذه؟ مهبوله. تسمع الاخرى جارتنا تشوف، نخرج نزيد انا من جيبي. هيا لالا، شوفوا لي la deuxième couleur في هذه العوينات. البنات، صورني، عودي شوية. ما راش على بالك les commentaires، ما كانش انا عندي. شوفي انتي عندك les commentaires؟ ما جبتهاش. ايه صح، سكر. هيا. بعد نرسل لك les photos. زيدي وحده. ايام بعد. ما جبتيش بورصتك؟ ثاني مفتاح اسماء هنا، عندك مفتاح اسماء؟ واه. باش غتولي رايحة جايه. ما ديتيش دواك؟ لا، ما نمشيش. كي جات حرز تنسيه ولا؟ خليت صاي. ساجيه صح. dommage، اللي راه les vues راهم علامه، بصح les commentaires عميراتي ما غالبه. عطيني من عندك نقرا. كاع تليفوناتهم out. فاطمة مبسوطي، الاخرى فاطمة تا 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 تا. انا قلت لكم شنو تليفونات مبسوطين. الميزانيه. البنات شوفوا لي la deuxième couleur في الفتلي. ها هذه معاها، انا خاطيني حنان. هيا نلبس لهم. شطتيها تزيد عمري البورصة تخرجي. يا ربي. شوفوا لي البنات هذه الفيغ شابه البنات كيما راكم تشوفوا. هيا روحي. زيد خرجي هكا. غادي نلبس لكم شباقي شبطات فيها صاي فيها غير هادو trois couleurs. شنو كانت كاينه غير البارح حنا وليتها بوحدها. كنت باقية حبه البنات. مش عارفه انا. البنات شوفوا لي هذا الموديل، هذا الموديل اللي لبسته لكم في l'orange، في جاي الوجه تاع ال visage. هذه الخطرة لبست لكم في ال léopard. الخطرة اللي فاتت ما كانش عندي وقت باش نلبس لكم كاع les modèles، كنت عيانه ثاني ريتو شوية. شوفوا البنات هذه شابه بزاف. ايا كاميرا ما عرفتي لا ديري الاخرى ديك تبين. هاودي شوية غاية. عجبوك؟ les lentilles كرمي بهم سليمة. البنات les lentilles اللي بغات les lentilles راهي كاين. هذه la couleur الزوجة، هذه la couleur miel درتها سيتها بصح عجبوني كاع. ليك عندكم كيخرجوا les couleurs يا درا les couleurs هادو جايين صفرين البنات. شوفوا les lentilles سيتهم راهم كاينين بكمية هائلة البنات. شوفوا les lentilles يا درا هم غايديني عميراتي رانيهم غير نشوفهم مانيش نقرا التعليقات، ما على باليش علاه خلوني اليوم نسكت. راهم كيفاش عطيني راهم يخرجوا لك. شوفي فاطمة ال réseau عندك باش نقرا من عندك. ويا ديروا الكاجي تاعي هنا. غندير les données تاعي تاع التليفون. ديري تشوفي les données. سلام كراكي ça va لاباس غاية؟ كراكي مع الصحة مريحه؟ هاي بنتك ça va غاية؟ يا بدات تخدم؟ ايا كلشي مبروك. Toujours Alger. ايه، راهي في Alger. Alger. اي معليش. كما الصيف تدخل. ان شاء الله، ان شاء الله، مرحبا بك. الله يسلمك. ديرها معاك، non؟ Oui، marché. تبلع لكم. صحة حبيبة، معليش. Ça va؟ الحمد لله، ça va، لاباس. انتو شحال؟ شوفوا البنات هذا الموديل. سلمك حبيبتي. شوفوا البنات هذا الموديل في léopard. هيا ديري لي يا روحي خوفي باش نكمل tout de suite عليه ليه. لا، اسمه خالتي. هذا تجي محلول les deux côtés. يا قعدي على ال côté هكا زوج باش تبان الحلة. هكا. هكا. صور صوري كلشي، عاودي صوريني منه هكا. ما طلعوش les commentaires، ما على باليش عليه. شوف انا لك ال volume هنا، قصدي ديال التليفون، le prix جاك top، le prix. Si ال volume راه مليح. قال لك les lentilles تبيعهم عندك، قولي لهم بيعهم. Oui حبيباتي، les lentilles نبيعهم. عطيني les lentilles نوريهم. Si البنات، les lentilles، شوفوا البنات les lentilles، حاجة شابه و effet naturel، يعني ما يبانوش العينين مقلفين. راهم بكمية هائلة البنات. اللي بغات دير la commande مرحبا بها. هادو جايين صفرين. المرة اللي فاتت لبست لكم ال vert، وهاد الخطرة لبست لكم في الاصفر، يا مانيش عارفه كيسموهم. سلمك، عينك شابين. شوفوا البنات، سقساوك، ما راهش يبان لي، ما راهمش يبانوا لي. مانيش باغي نقطع ال live، نقعد ندير شحال من live، يعني بغيت غير هذا ال live ويقعد. على الخمارات. Si كاين خمارات، تعطيني فاطمة خمارات نوريهم. جاي ندير شينيا، نقول لا نسمع دير شينيا، لكن قال شكي قلت. ما ماشي طلعوا كي تقري. طلعت، ما غادي طلع الاخر. هاي صورة انت كي داير بالكاتشي تاعك. Si. انا عوابر بالك من الخارجي. انا راني بال 4G تاعي. عليك على ليش دخلنا في ال 4G حنايا بالويفي؟ لا، انني بال 4G. روحي روحي flexi لي حمد. ياه. طلعت flexi لي 2000 دينار. راني معاك. البنات غادي نقطع ال live بالخوف ونعاود ان شاء الله. يطلع. بس انا ما راش عندي، ما راش يطلع. تاعنا. Les commentaires، ها الصوت ناقص. وين المحل؟ شوفي دروك الصوت ناقص. هذا وين، برافو فطوم. صاي واقيلا غير ال connexion كانت عندي عيانه، الصوت ناقص. صاي هذا وين. وين المحل؟ وهران، دار البيضاء، وخدمه التوصيل متوفرة ل 58 ولايه. البنات وي كيف فرحت بعميراتي كي راني نشوف les commentaires. وا صاي درت الويفي. شابين top، شكرا عينك الشابين عمري. وقيلا ال connexion عندي بغات تكمل وانا كنت دايرة غير les données، c'est pour ça، c'est pour ça. هذا وين رجع لي الحياة الى هاي دروك نقول لهم دروك تقدروا تطلعوا ال live. ايا البنات دروك هضروا، دروك طلعوا لي live 400. راه صاي البنات، normalement هي البنات هي قبيلة كان 415. هي طلعوه لي تشوفوا، طلعوه لي لا نستاهل ولا لا. راني نقول كيفاش انا كنت دايرة ال 4G، وال 4G كانت واقيلا ال connexion تاعي قريب تكمل، c'est pour ça دروك درت الويفي هنايا تاع الحانوت، c'est pour ça راهم يطلعوا les commentaires. دروك غير هضروا، قولوا لي وين درت. شوفي راح بالي واحد حتى 10 تاع الليل فاطمه. فاطمة كي بعتي هنايا. راه في الحق. لا عندك ما دخلتش فاطمة هنايا. انا. هي جات مسكينه قاعدة تسقارة، قاعدة. لا، 12. معلش شوفي فيا، شوفي فيا ها. انا عارفه. الماء وصندل، سامحيني اذا قلقتك اختي فاطمه. مالك قبيلة قعدت نوريهم للسيد كي كنت نصورهم مع كنت شدتهم لك. ايه. لبن الله اكبر، خلوا الاذان يكمل. الله اكبر الحق. قلعت الحوته. عاودي صوري إذا ما يكمل، عاودي شوية. عاودت وقيلا غير كيف كيف. هادو قالت لي نعطيهم لك، واش ديري هادو؟ اللهم تقبل صلاة الجميع. هيا البنات شوفوا لي هذا الموديل صاي. اللهم تقبل صلاة الجميع. شوفوا البنات بابيون، شوفوا البابيون البنات. هذا فيه 3 couleurs، فيه ال noir وفيه ال bleu البنات، فيه 3 couleurs. طلعوا les commentaires عاود راحوا. même ال wifi تاعنا هنا ما راهش connexion. شوفوا la deuxième couleur في الموديل هذا، يجي midi البنات كيما راكم تشوفوه. صوريني تشوفي. ها يقول لك يديها مقطوعة. عاودي لي واحدة اخرى. شوفي من عندك اذا كاين les commentaires. نلبس لكم la troisième couleur ونرجعوا للبنات. اواه اليوم ما عجبنيش ال live اليوم بلا اسمع كلشي عندك شباب سبعة top شابين. ما بغاش حنا تاعنا بالك connexion عيانه بصراحة حابسه. عطيني اسمع كلشي عندك شباب سبعة. انا ثاني حبست. عطيها 200 ياك، عطيها عندها هذا. قول لها ديري لها كمان. قلت لك عطيها سعديه كتير. هي كنطلبوا في السيدي جاية قبل ما نكمل. طق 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 طيري طيري طيري. موبيليس واشتيها سارة ساريتا هاي لا regarde. روحي روحي فليكسيلي شوفي غير هنا. وا قولي لها تعرفي موبيليس، روحي قولها اكتيفيها. ما بغاوش طبعا. هاي la rose ماريا تيا. شكون؟ كيسموك تيما تيموشا؟ معكيش معايا من عبد. بعد نرسل لك coucou الفيسبوك. تيما تيموشا ارسلي لي تشوفي ملك دخلي ورا فيسبوك. هادو يا بصح خرجي ندير لك ملك ملوك. Recharger. خرجت لك تمتم. ديري سليلي من بعد. كاين ريتا سينيور تاني. شو هو؟ ما عرفتش. تكوبي لك سليموناتي خالتي. كما قبيلة تعرضوا عليا بلا وجدتها قلت لك ولا وجدتها. هي كوبيلي واش ديري انا عطشت. قراو البنات غادي تروح تفليكسيلي. داري ندير الويفي تاعي خير. 4G موبيليز سينيال راه كاين كاع 400 قبيلة و انا mais كان 400 قلت لك بلي ما تقطعش. سلام ام دعاء. سلام حبيبتي. يعني تشوفي نقرا من ما جاتنيش بدعية اللي ما راكش قولي لها ارسلينا. كي دايرة موديل بدعية. نبغيها عايشه HMD. عمري سقسيتي عليا ودخلتي معايا للتيك توك وبدعيه اللي ما راكش شحال هاي صاي جاو. ميرسي الحب. سلام سلام ام دعاء ربي يخليك. صاي راهم يطلعوا قلت لكم من ال connexion. صاي ام دعاء لك قلبي حبيبتي عمري. صاي هذا وين نبغي الدردشة انا مع حبيباتي وعميراتي وكاع شي عندي حواجه جات سلكت المحاين سلكتنا. ام سيرين تحية لام سيرين من بوتيك مالك. البنات شفتوا هذا الموديل هاي la troisième couleur تاعه. شوفوا في ال bleu كانت في ال vert pistache ال noir بال blanc وهذه la couleur شابه تاني في ال bleu. ما صورتيني شوية وخطيه بال couleur شابه. راحتي حوجه حوجه هما لكم. يلا هو البنات شوفي عاود درت لي coucou. سلام سلام ام دعاء ربي يخليك. صايرهم يطلعوا قلت لكم من ال connexion. صاي هذا وين نبغي الدردشة انا مع حبيباتي وعميراتي وكاع شي عندي حواجه. غادي نلبس لكم موديل اخر او نرجع للبنات. عاودت ولات هذه سما جات ام الاخرى شدت كاع بعد قولوا لي شدت. ام دعاء شكرا على الورود حبيبتي راكي تهبلي. شكرا نور ربي يخليك حبيبتي عيونك اللي يهبلوا. شكرا رشيد الحر. ام دعاء قبولاتي عمري. غادي نلبس لكم موديل اخر ونرجع. البنات شوفوا لي هذا الموديل هكا يبيض قاعد. هذا الموديل يجي معاه السلسلة مش عارفه علاه راهم يجو top يا الزنونه. شكرا ام امال، ربي يخليك، عيونك ال top يشوفوني بها top. شوفوا البنات هذه شريطه هذه. شوفوا البنات هذه السلسلة اللي تجي معاه، شوفوا كي دايرة. تبغي ديريها un collier، تبغي تتحزمي بها. شوفوا البنات كيما بغيتي تخدميها تخدميها. البنات les lentilles ما تنسوش les lentilles، les lentilles شابين بزاف اللي راني دايرتهم وراهم عندي في المحل متوفرين. مرحبا بكم ومرحبا بالجميع. انا مانيش مزيراتها، normalement مزيرها. عطيتك الحزامه باش نحاسبك فيها. هي صح، عطيني هادو الديور، ديري بالديور، ديري. هادي 42. شفتي قلت لك ناقصين. شو بغيتي عارض على هادي؟ ديك ال six؟ شوف لك ال six. البنات عطيني نعطيها، عطيني البنات اللي راهي تعيط لي اعتذر منها. البنات شوفوا لي هذا الموديل، هذا شوفوا الموديل هذا البنات، الموديل اللي كنت لابسته فيه les tailles راهم باقي لي quelques tailles، بصح هذا راه باقي لي حبه 38 راني لابستها. لا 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 في المارو على بالي بلي 38. شوفوا البنات هذه تلبس 40 حتى 42، هي 38. منين هذا الزين؟ شكرا. شوفوا البنات هذه 38 بصح تلبس حتى 40 42. البنات سمعوني غاية، تلبس حتى 42 maximum. خد جايين وافين، هي 38 بصح تلبس 40 42. البنات كيما راكم تشوفوا فيها موديل الشباب البنات في ال versage، راه باقي لي زوج حبات في 38 و les modèles الاخرين راه فيهم. شوفوني هي روحي صوري لي بها باش ندير لهم بعد dernière taille. ما صورتينيش بالاخرى العاود. ماكش تخدمي العارض. ما تدوريهاش عليا. صاي ما تدوريهاش. واش راه قالت لي غير ما خلصناش غادي ندير demi taille، قلت لها راني قابله. قلت لها غادي تربحي ميرسي، ولا نربح ميرسي كيما فاطمة. تمشيو. عليها اليوم صغرت تومي. هاكا. على بالك. كما نشري، بصح نبغي راهي دايرة ليا ولا هذيك اللي شتي نفس السلسلة محمد، هذاك حتى لبستها في الصباح وقصتها قدام محمد في لبستها. لا انا. فهمتيني؟ نبغي زعما يعطيني الراي، حتى فتحات خمطها من وخرج الصباح. شوفوا البنات، هذا الموديل ثاني، هذا فيه ثاني الحزامه كما راكم تشوفوا، هادو كاع فيهم الحزازيم البنات. هذه ثاني راهي باقيت لي la taille 38، بصح شوفوا البنات لبستني، انا راني 40 42، انا طيحت شوية بصح راني 40 42 البنات، باش تكونوا يعني نكونوا نيشان، هي 38 بصح تلبس 40 42. عندها جوج قرومات كبار وجوج قرومات. شوفوا البنات، إيه، صوريني صوريني صوريني. صاي قلت لهم فيها الحزامه هيا، لا تبغي اللي بغيت تبغي تتحزم تتحزم باش يلا يلا بوخفيف وجدي لي هادو. هادي ça y est la dernière taille 38. هادي صوريني عاود، ما جاتنيش. شو شابه. البنات، هادي والاخرى اللي لبستها في ال vert pistache راهم باغيين les dernières tailles، راهم باقيين عفوا les dernières tailles 38، تلبس 40 42 le maximum. ça y est عميراتي، متفاهمين؟ ما كاش اسئلة واحد اخرين؟ تصبروا يهضروا هاي كنا اسئلة واحد اخرين، انا كاع ما نكا غادي ça y est كمل. بقات تاع الزابغ ياك؟ هي باش ندخل لهم، باش نكمل لهم هذا، باش ندخل في الاخرين ندخل بصح. وراهم تاع الكواخ. هي صح جبدي تاع البنات. شوفوا لي هذه تاع الزابغ ثاني شابه. هذه شحال باقي فيها؟ فيها les tailles. البنات، اللي بغات دير capture لل modèle دير capture. هذه راهي فيها normalement 38 40 42 42 44. ça y est تبعتها أنا. هذه راهي باقية فيها حبات البنات، بصح اللي لبستهم الوالا راه فيهم غير 38، اللي لبسوا حتى 42 le maximum. انا راني نلبس 38، شوفوا كي راهي تجيني البنات، راني نلبس 38، يعني جايين لباسين. هما يديروا 38، يكتبوا 38 في الاخر في ال ticket، بصح يعني من لباسين. ما نقولكمش تلبس وحده 44 46، mais يلبسوا. يا هضره البنات، كي جاوكم؟ هذه ثاني فيها الحزامه، des robes شابين. صح عمر. شوفوا البنات، هذا الموديل جاية كي شغل غوب قصيرة liquette، robe liquette، يعني قادرة كاين اللي تخرج بها كيما هكا ما تكونش متحجبه، وكاين اللي دير معاها كولون يعني fuseau. حاجة غير تحليل تضربيه تحليل بر يهود اسم الارض على سلاحي في النينجا. يلا البنات، شوفوا لي هذا الموديل. هذا الموديل متوفر بلونين Louis Vuitton. شوفوا غوب، هنا ديت حبه، هذه عجبتني بزاف و classe بزاف، جاية كتن تاعها en lin وفيها les tailles. يلا البنات، وين راكم؟ بارطاجوا لي live le maximum، راح يصورني بها عمري. لا غالب البنات، مانيش عارفه affaire هاي، لا حتى والله ما فليكسيت حتى 2000 دينار للموبيليز ومانيش نقرا التعليقات تاعكم، مانيش عارفه علاش. كنت نقرا. كنت نقرا التعليقات، دروك مانيش نقرا التعليقات، مانيش عارفه est-ce que connexion، est-ce que من عندي ولا من عندهم. لويس سيباستيان، شكرا على القلوب عمري. مانيش عارفه كي راني نطفي علامه. شكرا عايشه HMD. هاي راني نطفي connexion، نشعل يخرجوا. شوفوا البنات، هادو des robes جايين مستورين، قادرة تزيدي معاهم كولون. شكرا لويس سيباستيان على القلوب عميراتي. راني عارفه غادي ديريها حواجه راكي كنمله توتي. غادي نلبس لكم la deuxième couleur، صورتيني بها، c'est bon. شوفوا البنات، هذه في ال beige، Louis Vuitton، marque Louis Vuitton كما راكم تشوفوا، وكاين le noir تاعها. غادي نلبس لكم le noir تاعها ونرجع. راهم يعيطوا لي ليا. شوفوا la deuxième couleur في ال noir البنات. هي روحي تصوريني بال noir. شوفوا ال noir تاعها البنات، noir هايله. البنات les lentilles روعه. زيدي وحده تشوفي. مش عارفه علاه les commentaires ما راهمش يطلعوا لي. كي نطفي les données ونعاود نشعل يطلعوا لي، عاود يحبسوا. البنات موديل جديد، موديل رائع، حاجة classe de classe، حاجة روعه البنات. شوفوا البنات جاي tenue شابه. شوفوا البنات كي شابه، فيها le pantalon البنات كيما راكم تشوفوا البونطالون تاعها ومع le haut تاعه. شوفوا البنات بدلت لكم ال look البنات، بدل ال look يحبوك. شوفوا البنات في la couleur صيفية، صوريني تشوفي يا دار البنات كي جاتكم هاد الحية. فاطمة اواه حنوني ما يخليكش حنوني، خليها لنا غير لينا. لا زهاج الدار زيارة زيارة بالخطبة. روحي صوري، زيدي صوريني والله. صايب غاوي جوارينا جوارينا. عايش في عاودي عاودي كاع نجيب لبسوش. عاودي صوريني عاودي، مش عارفه حسيت السروال ما لا صوري كيما راكي كيما رانا. اوه حنونتي. شوفوا البنات، هذه فيها deux couleurs. شوفوا البنات كي شابه، عجبتني البنات. انا بعد غادي ندي حابة نلي ناخذ في العسل وما ندوقش. الا ندوق العسل تاع عشوارينا. شباب حلو سكر يشي طاكي جاب. الشهد هاد الترك هذا. شوفوا البنات، tenue شابه البنات، روعه. même شوفوا كي تجي même في الظهر، même تجي ساتان، هذه ساتان ولا شنو؟ ساتان هذه، انا نعرف من اللور، لا نص ساتان. يا ترى البنات غادي نلبس لكم la troisième، la deuxième couleur تاعها ونرجع. البنات كاين هاي عيطتي لها تاع ادرار، هي عيطت لها، قول لها هي جابت لك. وصفات، قلت لها راهم هنا. عاودي. شنو التليفون كيهضر؟ هاي تقرمت. 38. واش راكم عاطيني؟ عاطيني كبيرة حوالتها. ابصري واش توني شنو. يبداو. شوفوا la deuxième couleur البنات، couleur magnifique، couleur شابه صيفية في l'orange البنات. بصح انا عطيتني 44. اختي بالك اذا ما لا 38. ايه لا الموديل تاع 38 جيليه. هذا يبدا من 44 لل 50 البنات، يعني صحاب les grandes tailles مرحبا بكم. يروح يصورني لالوش. شوفوا البنات orange كي جات عليا. يا هذا عشان ندي فاطمة ال bleu ولا l'orange؟ bleu جاك. البنات ما راكمش معايا، ما تقولوا لي. bleu جاك زوين. تشوفوا لي la taille الصغيرة. شوفي كيما هكا كيجيك اسمه سليم. من بعد كي نكمل نقرا التعليقات تاع ميراتي وحده بوحده ندققها. اليوم راني غادي نقصر عليكم اليوم شي ايو كي كي نقصر على ميراتي. حواجه ما شفتش les commentaires تاعكم هم غايديني. شوفوا البنات طيب شحال راه باقي باش نكملوا. هاي عطاتني هادوك. فلاطايا صوريني البنات. شوفوا لي هذا الموديل، هذا الموديل في ال versage تعقلوا عليه اللي خدموه في القطيفه، خدموه يعني في الكريب. ديري فيديو. البنات. اللقطة التالية جات شابه. استغل، شوف فيها. هي صوريني عاود به. شوفوا البنات، هذه la tenue شابه بزاف. شوفوا la tenue هذه في الفيرزاج البنات، حاجة شابه، حاجة magnifique. عطيني الخط تاعي ورا نشد شعري. شوفوا البنات فيرزاجي جاي في الكريب. شوفوا فيه le pantalon كيما راكم تشوفوا في الفيرزاج، و les lentilles ما تنسوهمش البنات، راهم شادين بزاف. انا ديت زوج حبات ومازال غادي ندي الثالثه، نوريكم كاع les couleurs اللي عندي. شوفوا les versages تاعها البنات. هاي صورتيني بها. نلبس لكم موديل اخر البنات ونرجع. There you go. البنات شوفوا لي هذه، عاود ولينا ب les tenues الشابين. هذه la tenue 3 pièces البنات، شوفوا كي شابه، حاجة classe. تعرفوني ال léopard حاضر ناظر بالنواظر. هنا نديرو pause stop ونقول لك bébé calme. شوفوا البنات فيها 3 pièces، شوفوا فيها، شوفوا فيها جاية بالقرمونه. يا تصوريني هكا. زيديني وحده هكا يا درا البنات، لا غالب مانيش نقرا التعليقات. زيدي تشوفي راكي ترجتريهم وحده. واه باينين. يا ماجي اسمع. كاع تخيلي تباتي هنا، تباتي تصوري. فاطمة هكذا دارت هاك. فاطمة تفرع جاي تسالي لي، قالت لي يا ولا جاي. زيدني حبه. سلامات خدمتي راهي مضمونه. زيديني وحده يا درا البنات، لا غالب dommage راكم غايديني البنات، mais مانيش نقرا التعليقات. معلي منك معليش نعلمك بالليل وقولي لها بلي ما على باليش. عملتيها راه. شوفوا البنات جاي مستور البنات، en même temps فيه هذا كل ال cordon، تبغي اللي تبغي تستر روحها، تستر زعما مستور كما تقول المستور. شوفوا البنات يا كي بان لكم شبابي، والله اللي عجبني هبلني، عجبني هذا وهذا. اني مراطيه، اني مراطيه، اني مراطيه. نلبس لكم موديل اخر ونرجع البنات. طيط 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 طيط. البنات، شوفوا لي الموديل هذا الغريب اللي جبته هذه الخطره، شباب بزاف و classe بزاف، بناء على طلب زبونتي من اضرار، نحييها ونقولها dédicace ليك حبيبتي، اللي قالت لي اسماء جيبي لي هذا الموديل اللي عجبها وجات عندي الجمعه، شرات عليا شي صويلحات، قالت لي اسماء الله يخليك جيبي لي هذا الموديل، كان عاجبها ووفيت لها طلب تاعها. ان شاء الله تكون معايا في ال live، نقولها ها ولا الموديل تاعك اللي طلبتيه راه وصل البارح في اقرب وقت ديال الجمعه. وين جمعه؟ شحال اليوم؟ رانا ما با اسبوع، الاربعاء. normalement البارح دخلت نهار 3، يعني انا درت الطلبيه بالسبت والحق يوم الثلاثاء، même pas اسبوع. شوفوا الموديل هذا، هذا يجي بونطالون البنات. شوفوا مانيش لابسه bustier انا. شوفوا البنات موديل الشباب رائع. شوفوا جاي، شوفوا كي جاي مستور هذا الكارتي، كنت لبسه معاه غير bustier ما شفت. شوفوا البنات، عاودي صوريني هكا باش البونطالون، هكا باش البونطالون ولا من هكا. شوفوا البنات فيه بونطالون وفيه même هذا ها بونطالون تاعه كيما راكم تشوفوا، ويجي هكا فيه deux couleurs. البنات طلبتني عليه زبونه من اضرار، نحييها نقولها هدى حبيبتي ارواحي ادي امانتك راهي وصلت. مرحبا بك حبيبتي، على العين والراس. غادي نلبس لكم la deuxième couleur تاعها ونرجع. شفت حوايج ما كنتيش تحلو في الصباح 10 تحلو؟ ديري غير les captures وصاي. لا يا واش اسمها، شتي الروبه اللي كانت لابستها دركا هذيك كانت خرجه، هذيك ال orange خرجه، mais ما حوس غير هي شوية عريضه. لا تاتا بتعيي انا enceinte شوية شويه. كاينه promotion. واه هذوك شفتهم. غادي نروح نشري هذوك. ها؟ هادو دايرين promotion فيهم؟ هادو تاع الخرجة بحال هادي. شوفوا البنات la deuxième couleur تاعها، شوفوا جاي بونطالون كيما راكم تشوفوا. la deuxième couleur ال vert بال bleu ولا ال bleu بال vert. شوفوا البنات هذا يتلبس كل كارديغون كيما راكم تشوفوا. عودي شوية زيدي واحدة عمري. شوفوا البنات هادو les couleurs normalement راهم شابين tendance، même ال tissu تاعهم ولا اروع البنات، حاجة fort حاجة classe. اللي يبغوا حاجة طويلة وعريضه وما تبانش قادر حتى هذا الكارديغون يعني تلبسوه مع حاجة واحدة اخرى، كولون ولا حاجة ولا جين ولا slim، ولا يلتبس متعدد الخدمات. ها هي قالت لي deux couleurs هي اختها، والله لا رواي بالي لا هذه trois. دخلوا زوج فاطمه، اللي كنتو مخرينها لنا بها. هادو؟ واه. مدخلوش. والبارح دخلوا زوج. هادي اللي كنا مخرينها لنا بها. لا، عاودوا شوفوا البنات، شوفوا لي هذا الشميز. هذا ال chemise normalement الا باقيت لي حبه. شوفوا البنات، جاية oversize. Les couleurs الاخرين كاع تباعوا وبقات هذه حبه التاليه، مانيش عارفه. شوفي، شوفوا البنات، هذه الشميز جاية طويله. انا بعد ديت حبه ليا هايله، جاية في ال jaune ديتها وبقات هذه في ال vert. البنات شوف، هذا بلا الكولون، راني لابسه كولون وحده تاعي سي شاهيه. قلت لها دخلوا زوج، حبه vert حبه rose. راني عقلين انه بشرى اللي دخلوا زوج، حبه vert حبه. كاين ال noir، دخلت ال noir بيديا، فيها ال noir يا واه. شوفوا شوفوا، فيها le noir. انا قلت شريت ربعة حبات. انا ديتها شريت ربعة، ما يكون زوج، وحدة rose عليها ربعة، فيه ربعة حبات. الصفرة ديتها انا، جيت بيها، هي كانت باغية تدي هادي عاود وال noir وال rose هي ال noir وال rose. عطيني الساتن تاعها ال noir كاين، انا شفتهم بيدي noir، تجي noir. البنات شوفوا لي هذا ال modèle، robe شابه. عطيني الاخرين، ما صورتنيش بيدي. نشوف خالتي بالخف. عطيني فاطمه، راكي انت راكي rapide. هاي، شوفوا البنات، فيها هذا غوب شابه البنات، فيها les couleurs. جيبي لهم هذاك الالبي وجيبي لهم نوري لهم، صوريني بها زيدهم واحده. البنات شوفوا لي هذه la robe، فيها يعني les motifs يتبدلوا. هذه تاع النحله. شوفوا البنات كي شابه، شابه بزاف و classe بزاف. شوفوا، جيبي لي هادو كاع نوريه لهم، ما غاديش نقد نلبس لهم لا غالب. عميراتي، حبوباتي، بطبوطاتي، فراشاتي، انساتي، نشكركم. 58 ولايه. شوفوا كيما راني لابستها، كاين في ال gris، beige بال gris، بال noir بالاخر، ما نقدش نلبس لكم كاع بصح المهم راهم كاينين البنات، هادو شابين بزاف. كاين هذا الموديل ثاني في الالفي، شوفوا كي شباب، جاي plissé وفيه noir وفيه le vert. البنات هما في اللبسه يبانوا، ما تحقروهمش بالعين كيما لبستهم لكم انا. بالك غدوه ان شاء الله نعاود ندير لكم live ونلبس لكم كاع les modèles اللي بقاو. كاين des robes بزاف مازال ما نقدش نلبس لكم كاع les modèles. البنات موعدنا غدا ان شاء الله يتجدد موديلات جديده، الموديلات اللي بقاو اللي كاينين في المحل. البنات سلامي الف سلام، تحياتي الف تحية من بوتيك ملك ل 58 ولايه. ربي يخليكم ليا، دمتم في رعاية الله وحفظه، مع الف سلامه.